Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. On considère le polynôme p de x égale 2x cube moins 5x carré plus 2x plus 9. Première question, montrer que p de x est divisible par x plus 1. Deuxième question, déterminer le polynôme q de x tel que p de x égale x plus 1 multiplié par q de x. كتذكير إلا بغينا نبينو مثلا واحد لو polynôme p de x est divisible par x moins alpha. شنو كنديرو؟ كنبينو بان هاد الفا est une racine du polynôme p de x، بمعنى خصنا نحسبو p de alpha إلا لقيناها كتساوي الصفر كيعني بان الفا est une racine du polynôme p de x، بما يعني ان p de x est divisible par x moins alpha. هنا عطاو لينا نبينو بان p de x est divisible par x plus 1، حنا عندنا x moins alpha، اذا خصنا نردو هاد x plus 1 على شكل x moins شي حاجه، اذا x moins حنا كان عندنا plus 1، اذا خصنا نديرو moins 1. بكل بساطه خصنا نبينو بان p de x est divisible par x moins 1، بمعنى هاد الفا هنا شنو هو العدد ناقص واحد. اذا خصنا نحسبو p de moins 1 إلا لقينا كتساوي صفر، هذا يعني بأن moins 1 est une racine du polynôme p de x. Cela veut dire que p de x est divisible par x moins 1 اللي هي x plus 1. إلا تعطى لكم مثلا p de montrer que p de x est divisible par مثلا par x moins 2، يكفي عندنا هذه الكتابة على الشكل x moins alpha. إذا غتحسبوا p de 2 إلا لقيتو الصفر هو هذاك، كتبينوا بأنه p de x est divisible par x moins 2. ولكن إلا عطاو لكم x plus مثلا واحد العدد 3، غتحسبوا p de moins 3. Alors calculons p de moins 1. On a p de moins 1 égale، غادي نعوضو في البولينوم، غادي نعوضو x moins 1. alors 2 fois x هي moins 1، إذا le tout puissance 3 moins 5 multiplié par moins 1 le tout au carré plus 2 multiplié par moins 1 plus 9. Moins 1 puissance 3 هي moins 1 fois 2 إذا moins 2. moins 1 puissance 2 هي 1 multiplié par moins 5 هي moins 5. 2 multiplié par moins 1 هي moins 2 وعندنا هنا plus 9. moins 2 moins 5 moins 2 هي moins 9 plus 9 كتعطينا 0. إذا p de moins 1 égale à 0. غتكتب alors moins 1 est une racine، إلا بغيتي تكتبها une racine du polynôme p de x، وتكتب التالي donc p de x est divisible par x plus 1. Deuxième question, déterminer le polynôme q de x tel que p de x égale x plus 1 multiplié par q de x. باش نحدو q de x نديرو القسمه، اما القسمه الاقليديه ديال p de x على x plus 1، ولا نديرو تحديد ديال المعامله ديال q de x باستعمال طريقه لا ميثود دو اورنر. نبداو بلا ديفيزيون اوكليديان ديال، نديرو لا ديفيزيون اوكليديان ديال 2x ديال p de x sur x plus 1. 2x cube moins 5x au carré plus 2x plus 9 divisé par x plus 1. 2x cube sur x كتعطينا 2x carré. 2x carré multiplié par x هي 2x cube، ولكن هنا نكتبو العكس l'opposé 2x cube. 2x carré multiplié par 1 هي 2x carré، هنا نكتبو العكس moins 2x carré. 2x cube moins 2x cube هي 0 moins 5x carré moins 2x carré هي moins 7x carré. دابا غادي نهبطو هاد 2x، إذا بلس 2x moins 7x carré divisé par x هي moins 7x moins 7x multiplié par x هي moins 7x carré، هنا غادي نكتبو العكس plus 7x carré. moins 7x multiplié par 1 هي moins 7x، هنا غادي نكتبو العكس اللي هي 7x. هنا moins 7x carré plus 7x carré صفر، 2x plus 7x غتعطينا 9x، غادي نهبطو 9. إذا بلس 9 9x divisé par x هي 9 9 multiplié par x 9x، هنا نكتبو العكس moins 9x. 9 multiplié par 1 هي 9، هنا نكتبو العكس moins 9، وفي التالي الباقي صفر. إذا q de x شنو هي 2x carré
موان 7x بلس 9. إذا بي دو إكس كتكتب على الشكل، لو بولينوم بي دو إكس كتكتب على الشكل إكس بلس 1 multiplié par ou facteur de x carré moins 7x plus 9. دابا نوري لكم لا ميثود دو اورنر. غنديرو ان طابلو. هنا في لا بروميير ليني غادي نديرو لي كوفيسيون دو بولينوم بي دو اكس. عندنا لو كوفيسيون 2 موان 5 2 اي بلس 9. اذا نديرو جوج موان 5 2 اي 9. لاحظوا واحد القضيه، راه عندنا هنا اكس كوب اكس كاري اكس، اذا عندنا لي دوغري بالترتيب. اذا نديرو المعاملات مباشره. لو كان عندنا مثلا واحد لو دوغري ما كاينش هذا مثلا، عندنا دو اكس كوب بلس دو اكس بلس 9، في البلاصه ديال لو كوفيسيون مثلا ديال لو دوغري جوج غادي نديرو صفر. مادام ما كاين غنديرو لو كوفيسيون موان 5. هنايا في هاد لاكاس اش غادي نديرو؟ بغينا نقسمو على اكس بلس 1. اذا الفا شنو هو العدد؟ الفا هو موان 1. اذا نكتبو موان 1. هاد لا بروميير كاس ما غادي نكتبو والو. هاد جوج غادي نهبطوه هنايا. هاد لا لين التاليه غادي نلقاو لي كوفيسيون ديال بولينوم كيو دي اكس و لو ريست. دابا اش غادي نديرو؟ غادي نضربو هاد العدد ناقص واحد في العدد جوج، عمليه الضرب كتعطينا جوج، ولكن غادي نكتبوها هنايا ناقص جوج معذره موان 2. ودابا نجمعو موان 5 مع موان 2، عمليه الجمع لاديسيون. موان 5 موان 2 ايكال موان 7. دابا عاوتاني نضربو موان 7 ملتيبلي بار موان 1 تعطينا 7، غادي نكتبوها هنايا. عاوتاني نجمعو 2 بلس 9 غتعطيني 2 بلس 7 باردون غتعطينا 9. عاوتاني نضربو 9 ملتيبلي بار موان 1 غتعطينا موان 9، غادي نجيو نكتبوها هنايا. ونجمعو 9 بلس موان 9 غتعطي لينا صفر. هذا هو لو ريست. اذا كيو دو اكس ها هنايا في الاول في هاد السطر هادو لي كوفيسيون ديال بولينوم كوفيسيون ديال بي دو اكس. هنايا لي كوفيسيون ديال اش؟ ديال كيو دو اكس اي لو ريست. هاد جوج ديال لو دوغري 3، ولكن بالنسبه لكيو دو اكس غيكون عندنا لو دوغري ديال ان موان 1، بمعنى لو دوغري ديال 3 موان 1، يعني لو دوغري جوج. هذا دوغري 1، هذا دوغري 0، هذا لو ريست. اذا دوغري 2 اذا جوج دوغري 2 يعني اكس او كاري. دوغري 1 يعني اكس، اذا موان 7 اكس بلس 9. هذه هي كيو دو اكس. اذا كيو دو اكس ايكال 2 اكس كاري موان 7 اكس بلس 9. إذا بي دو إكس كتكتب على الشكل إكس بلس 1 فاكتور دو إكس كاري موان 7 إكس بلس 1 بلس 9. سالينا التمرين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.